السلام البنات والعيالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ مبروك عواشركم، الله يدخل عليكم هذا العيد بخير وعلى خير، وتكونوا ان شاء الله فرحانين مع عائلاتكم ومع وليداتكم وتدوزوا عيدكم بخير وعلى خير. جبت لكم هذا الفيديو اليوم زوين غادي يعجبكم. هذا درتو لكم البنيات الصغار، انا طبقت لكم هاد الرشمه اللي غتشوفوا دابا. تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تفهموا وباش تشوفوا الرشيمه كي طلعات. هذا الطابلو اللي درت منه الفيديو اللي فات، هانا عاوتاني كندير منه رشمه اخرى. هذا اللي قطعت راه السكوتش ديال الرجلين، حيت هذاك الطابلو اللي كيتشرى فيه الرشمه اليدين وفيه الرشمه الرجلين. المهم هاد الطويلة هذه اللي كتكون راه كتكون زعما على حساب الرجل، اللي تتكون دايرة على حساب الرجل. هذا اللي تيكون منه جوج في الطابلو، تيكون واحد لهاد واحد لهاد. بالنسبة للرجلين الطابلو تيكون فيه زعما الطابلو اللي كيدير 5 دراهم كيكون فيه الرجلين واليدين. هذا اللي كنقطع دابا اللي فيه هاد الوريدات وطويل، هذا للرجلين. وانا غنردو لكم رشيمه اليدين بالنسبة للبنيات الصغار. غينفعكم بزاف هذا الفيديو، غير تفرجوا فيه ما غاديش تندموا. بالنسبة لهذا العيد، الناس اللي ما حداهمش النقاشه، الناس اللي بعادين بحال هكا في البلايص بعادين وما ما حداهمش النقاشه، غادي ينفعهم بزاف هذا الفيديو هذا للبنيات الصغار. وغادي تفرحوا اللي عنده شي بنيه غيفرحها. تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر راه ما غاديش تندموا. وهاد الرشيمه هادي راكم كما كيبان لكم في الفيديو، قطعت دوك الوريدات كل وريده بوحدها وغادي نصوب منها رشيمه. راه طلعت زوينة والله الا طلعت فنه. ودابا هاد العيد هذا راكم عارفين البنيات الصغار تيكونوا دايرين البال مع الحنة، كيعجبهم الحنة. لا تشري لها حويجات العيد وتكمل لها الفرحة ديالها، هي دير لها الحنة. المهم هذا الفيديو راه غادي يعجبكم، وبالزربه تقدر البنية تحني ليها بلا ما تحتاج يحرقها الدوليو وتسنى. المهم هي فكرة مزيانه غادي تعجبكم، تفرجوا وما تزيدوش الفيديو باش تفهموا المراحل كاملة. وراه المراحل ساهله سهلة مهله، اللي بغى يعقدها وصافي. هذاك الشيء راه ساهل، غتجيبي السكوتش غتقطعيه وعلى حساب بغيتي تتبعي الفيديو اللي عطيتك انا بالتفاصيل ديالو ديري نفس الرشمه، بغيتي ديري رشمه اخرى، ديري اي اي في اي اي سكوتش وغتقطعيه بالذوق ديالك وتصاوبي الرشيمه بالذوق ديالك. المهم ها هي البوماده ديال الحنة. بالنسبة اللي كيسولني على سميتها، وها l'emballage ديالها كيفاش كيكون، كرتونة ديالها كيفاش كتكون، سكرينيها وسيري شري عليها. هي هذه اروى هكا دايرة. وانا مني كنسالي منها كما كنقولها لكم ديما، كنسالي منها كندير لها واحد الميكه. شفتوني دابا في الفيديو كيفاش حيدت لها ديك الميكه رقيقه باش الحنة ما كتيبسش، تتبقى ما تيدخلهاش البرد. فين ما ساليتي منها وهي راه غادي تدي لك بزاف، راه فيها تبارك الله. ديري لها ديك الميكه باش ما تنشفش ليك وما تلقايهاش يبسات. وديك الساعة كتمسحي ديك الغليقه باش كتخرجيها، كتمسحيها باش ما تيبش فيها الحنة، وكطرفيها حتى الوقت ما عاوتاني بغيتيها وكتجبديها. المهم ها هي الرشيمه كنطبقها على يدين بنتي. هكا كنهز دوك الوريدات وكن المهم ما تنكونش كما قلت لكم شحال من مرة ما تنكونش دايرة الرشمه في راسي، غير كنقطع وكنجي حتى لاخر لحظة ملي كنبدا كنلصق عاد كنبدا ندير الرشمه زعما كنديرها قدامكم هكا. المهم هاد طلعت والله الا طلعت فنه، عجباتني. دابا تشوفوا النتيجة الاخرى كيفاش طلعت، غادي تعجبكم، غادي تنفعكم بزاف. اللي عندها البنيات الله يخليهم ليكم، بنياتكم الله يحفظهم ليكم ويخليهم ليكم، راه غادي تنفعكم في هذا العيد. المهم غير تفرجوا راه ما غاديش تندمي، وطبقيها للبنت راه ما كتحرق ما كدير والو بالنسبة للبنيات الصغار. وهذا ما كان. والرشيمه كما كتشوفوا بغيتي ديري، انا دابا بحال درت هذيك الرشيمه بانت ليا بحال ناقصاها شي حاجة في داك في الاخر ديال الصبيع، صافي عاود زدت فيها هاد الوريده هادي. انت كتبداي تقطعي وتحطي على حساب الذوق ديالك. تتبان لك شي حاجة ناقصه هنا زيدي فيها وريده، كتبان لك شي حاجة هنايا خاوية زيدي فيها شي ورده كبيرة، وانت غادية هكا كتخرجي في الرشيمه اللي بغيتو. ها هي بالنسبة فاش كتبغي تحيد، راه هذاك الفيديو اللي درت لكم قبل انا في يدي راه كتبان لكم هكا كتكون ملي كتبدا تحيد، كتبدا تبهات تبهات تتحيد. راه نتوما كتشوفوا دابا بدات كتحيد ليا من يدي، وانتم تشوفوا كيفاش كتكون ملي كتبدا تحيد. زعما راه هي ماشي دابا هذيك اللي كتبان لكم في يدي اللي بدات كتحيد، راه تقريبا اليوم داك النهار اللي كنصور كانت يومين وراه كتشد. انا راه غير كنديرها، كنمشي كنغسل بها الماعن، كنشقى بها، كنقيس بها الماء. انا بغيتها اصلا تحيد باش ندير عاوتاني فيديو اخر، فهمتوا؟ اما اللي ما كيقيسش الماء بزاف راه عندها 3 ايام ديالها و4 ايام كتبقى هي هذيك. المهم هانتوما كتلصقوا مزيان مزيان بشوية عليكم حتى تتلصقوا السكوتش مزيان، ومن الاحسن بحال كان البنية ما تحركش باش ما تخلطش، لا غير بشوية وتلصقوه نيت مزيان، تبركو تبركو مزيان حتى تيبان لكم انه لصق صافي، وكتبداي تطبقي بالحنه. لقيتي هاد الحنة تبارك الله، ما لقيتيهاش ديري بالحنه العاديه، ديري بالحنه العادية راه حتى هي قاضيه الغرض. اولا حاجة اخرى عاوتاني، تقدري ديري الحنة العادية وتزيدي معاها هاد الحنة هادي وتخلطي، راه كتعطي حتى هي لوين زوين، فهمتوا؟ بالنسبة اللي بعيد وما لقاش بحال هاد الحنة هادي اللي كتكون في هاد البوماده، تقدري ديري لها غير الحنه العاديه، راه حتى هي اللي كانوا كيديروا الناس القدام. ما كانش هاد الشيء، هاد البومادات هادو ديال الحنة ديك الساعة راه كانوا كيخدموا غير بالحنه العاديه، حتى هي راه قاضيه الغرض. ايوا صافي، راكم كتبداو تطبقوا بشوية بشويه، الحنة غير بشويه. ديك الساعة بغيتوها تخرج لكم خفيفة شويه، راكم كديروا واحد ال couche رقيقه، ما كتكثروش بزاف. بغيتيها تجي غامقه بزاف تتكثري شوية ال couche، كتجي شوية غليظة باش كتعطيك اللون marron مغلوق. اولا لما بغيتيش تجي marron مغلوق ما تتغلطيش ديك ال couche، ما كتعصريش بزاف، كديري غير شويه. ايوا صافي، بشوية بشوية حتى تقادي السكوتش ديالك غير بشويه. ايوا والله الا الفرحة ديال البنيات العيد ما كاين ما احسن منها، مني كتشوفيهم هكا الصباح بالحنينه ديالهم وبحويجاتهم فرحانين، راه هما اللي باقيين كيحسوا بالفرحه ديال العيد نيت. تما حنا مشات داك الفرحة ديال شحال هادي، ولينا حنا عادي كي العيد كي المهم ما كتكونش بحال ديك الفرحة ديال الصغر. واخا حنا حتى حنا كنفرحوا بالعيد، ولكن ديك الفرحة ديال الصغر سبحان الله كتكون بوحدها، تتكون زوينه. وهذه هي المناسبة العيد الكبير، الواحد يفرح وليداتو وبنياتو بداكشي اللي كيبغيو، وديري لهم خاطرهم داكشي اللي كيبغيو. والله يخلي لكم وليداتكم والله يحفظهم ليكم. راه هما واخا كيعصبوا شوية ولكن هما الفرحه، هما الفرحة ديال الدنيا كامله. الله يخليهم ليكم ويخلي لنا وليداتنا يا ربي. هانتوما كما كتشوفوا نفس المراحل اللي مولفه كندير لكم في الفيديوهات الاخرين، هكاك بشوية بشوية حتى تطبقي لها. وهاد الصبيعات راه هما اللي صالحين للبنيات الصغار، بلا ما تكثروا ليهم تعمرها ليها اليد بزاف بقوة الوريدات، ديري لها غير صبيع سليته هكا كتجي فنه، كتجي واعره. انا هكا كيعجبني البنيات الصغار، كتجي هكا سليته وصبيع تيجيها زوين وتيجي على قد العمر ديالها. هذا ما كان. ومن بعد ما كتنشف، ها نتوما كتشوفوا من بعد ما كتطبقي الحنة او كتنشف مزيان، ها نتوما كنحط على يدي ما كتلصق ما والو، تاكدوا منها انها نشفات وصافي، وكتبداو تحيدوا. شوفوا تبارك الله كيفاش طلعات. واخا انا راه التليفون كاع شوية الكاميرا مشققه مع طاح لي التليفون، ما عنديش تصوير نيت زوين، ولكني واخا هكاك كتبان الحنة فنه. شوفوا تبارك الله كيفاش طلعات اللوين، يا سلام. هاد ال marron مغلوق كيجي زوين في الحنه. مني كتكثري ال couche كتجي شوية غليظه، كتعطيك هذا اللون هذا اللي مغلوق، كيجي زوين. شوفوا تبارك الله كيفاش طلعت لها فنه، والله الا عجباتني، ماشي حيت انا اللي درتها ولكني عجباتني بزاف. شوفوا تبارك الله ما شاء الله طلعت فنه. ايوا اللي عنده شي بنيه ولا جوج بنيات ولا هذاك الطابلو راهي حني اليوم. بالنسبة لهاد الرشيمه اللي درت الفوق راه نفسها غديريها لداخل، وتقدري في اليد الاخرى ديري ليها بحالها، اولا ديري عاوتاني ديري حاجة اخرى. انا كنعطيكم غير مثلا في يد وحده، وانتم راه كديروا بحالها في الداخل ديال اليد، وتقدروا ديروا في اليد الاخرى شكل اخر ولا نفسو نيت. المهم ها نتوما الشكل كيفاش طلع فن، والله الا طلعت احسن من النقيش والله العظيم. عجباتني انا هاد الرشيمه، جات simple وجات زوينة، وجاو فيها دوك الوريدات، يا سلام. دوك الوريدات اللي تيبغيو البنيات، اللي كيبغيو غير العريشات والوريدات، جات زوينة ما شاء الله عليها، جات فنه. وهذا ما كنت نتمنى نكون قدمت لكم شي فكرة اللي تنفعكم في هذا العيد هذا، وعواشركم مبروكه، والله يدخل عليكم هذا العيد بخير وعلى خير، وتدوزوه مرتاحين مع عائلاتكم، وتفرحوا براسكم وتفرحوا بنياتكم، والله يخلي لكم وليداتكم. وما تنساوناش من ال like الى عجبكم الفيديو، وشي commentaire زوين باش نزيد نعطيكم الجديد. وهذا ما كان، وكنتمنىكم تجربوها، واللي جربها وعجبته الفكرة يكتبها لي في commentaire ويقول لي راني جربتها، وديك الساعة غادي نكون فرحانة انني عطيتكم شي حاجة اللي جربتوها وفادتكم. كنتمنى لكم كل خير، وكنتمنى نكون كنعطيكم شي حاجة اللي تكون واخا ماشي شي حاجة اللي كتنفعكم ما عرفت اشنو كاع، وانما واحد الحاجة بسيطة اللي تقدروا ديروها وتنفعكم. هذا ما كان، واخا نكونوا كنعطيو للناس غير شي حاجة بسيطة اللي تقدر تنفعهم في حياتهم، ويقدروا مثلا يحتاجوها ويلقاوها في هذا الفيديو. انا عارفه بحق اللي عنده بنيات كيحتاج مثلا بحال هكا شي حاجة اللي تفك ليه شي مشكل بحال هكا. و كنتمنى الفيديو يعجبكم والرشيمه تكون عجباتكم كما عجبتني انا، وانا كطولت في انني كنوريها لكم. كنتمنى تكون عجباتكم وتجربوها. و اش غنقول لكم، الله يدخل عليكم هذا العيد بخير وعلى خير، وتدوزوه مرتاحين وفرحانين مع عائلاتكم، وتكونوا بخير وعلى خير، وبسلامه عليكم. خليت لكم الراحة الى فيديو قادم.